ملكنا الملك سلمان والحازم البتار بيوت المدايح تفتخر اليوم ترقاله، لم نتعب مرة، تعبنا ثلاث أمرار ولا نستريح ونفرح إلا وهو داله. هذا اللي لم انه قام رد الكبار صغار، تصير الثقال أخف من وزن جواله. هذا خادم البيتين حافظ حقوق الجار، هذا اللي يفعوله فعلا تصدق أقواله. هذا فيصليا ما يراوي ولا يحتار، يا ويل الخصيم اللي يحطه على باله، على يمينه اللي شوره من أطيب الأشوار محمد ولي العهد والمجد قطاله. مقامك يا أبو سلمان عز وفخر مدرار، وفعلك يقول الصعب مشروب فنجاله. رسمت الخطط، رسمت الخطط واللي بنيته جدار جدار، مباني فخر ما هم مستودع وصالة. على رؤيتك ما في شيء بقى ما صار، ولا في شيء دوره ما وصلنا له، مغير ان تحرك الا وامرك. فالاخبار تقول ان تحرى العيد يبدي لنا هلاله، ولا هي غريبه وانت في بدايته المشوار، تحقق طموح الشعب وتحقق اماله. ترى جدك اللي وحد المملكه باصرار، حكم باربعين ابطال رجلي وخياله، مهاجر مثل هجره محمد مع الانصار، ولا مع غير رساله محمد رساله، جعل كلمه التوحيد للمسلمين شعاره، وخلى الزمان يحدد يحرر قيوده عقاله. واذا فعل جد قيل ما يقبل التكرار، ترانا نشوفك عقبه تجدد افعاله، تقدم وجدد سيره الفارسه المغوار. ما باقي لك الا انك تجي لابسه عقاله، معك شعب كامل مرخص دونك الاعمار. ترانا جنودك كل ما كبرت القاله، 30 مليون محسوبين عن مليار، ما دام السعوديه انطح الوقت واهواله. نجي للمعادي من قدم، فالنهار اجهار، ما يحتاج ننصب لك كماين ومحبال. الشف الحوثي اللي صاير بين غار ونار، غدا من كثر خوفه وذله يوراله، مخلين خده بوم خده يولع نار، ومنشجع العاد تنشد عن احواله. تصير الوسيعه في عيونه 3 أمتار، مضيق عليها الكون من جالها الجاله. لدق التحيه جندي الحرب يا ستار، خطير ان يهز الارض ويشاف زلزاله، تدق الدول مع دقه الصافرات انذار، ويقدر يصادم جيش الاخصام بالحاله. سلامتك.